البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. البنات، هذه جلابه ديال عروسه، اللي بغى يخدمها البنات مرحبا، الله يسهل على كاع البنيات. ما شاء الله بقفيطينها جات غزاله. طريس خفيف، صراحة جات زوينة بزاف، نتمنى حتى ما تعجبكم. هبطتها بالثلاثيه. هذا هو قفطان، صراحة جا غزال، غير الطرز الرباطي عادي، صراحة وجا غزيول. نتمنى يكون من الاعجاب ديالكم. هبطنا بالكورميطه فتيحات مع الجناب، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله يا ربي. هذا هو الشكيل ديالها البنات، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.